السلام عليكم الشباب. اليوم غادي نخدموا واحد ليكزيرسيس بين واحد اكزيرسيس في الويد اللي هو ليكزامان ديال النورمال اللي دوزنا. التمرين الاول عباره عن كيسيون دو كور. قال لك ديمونطري لي ديك العلاقه ديال ليكواسيون فوندامونتال دو لا ستاتيك. دونك ما عليناش كاينه في الكور. راه البارتي دابا ديال السينيماتيك هو دار بحال التيدي، بحال نفس الاكزرسيس ديال التيدي، غير هو مبدل شويه. نفس الميثود، نفس لي كيسيون، نفس سميتو، غير هو لي زيكواسيون مبدلين. دونك هنا شنو تيقول لك سون بير اورتونومي ديريكت سوبوزي ايكاليه. هادشي غير زواق وصافي. لي كولمون في الويد ديفيني با عطاك ليكواسيون سويفون. Donc x1 la date sont les coordonnées cartésiennes de la partie fluide à l'instant t, copié à l'instant t pour la rayer. Alpha est une constante donnée. قال لك déterminer le champ lagrangien des vitesses on déduire le champ eulérien. كيفاش غنديرو دابا الاخرى؟ لو شون دي فيتيس بطبيعة الحال لي فيتيس راه هي الديريفي ديال لا بوزيسيون. هادو هما لي بوزيسيون والديريفي ديالهم، يعني باش نحددو لي فيتيس غنديرو الديريفي بارابور ا تي. هادي بالنسبة لاغرونجيان. ونديرو غير للشون لا اوليريان، غنشوفو كيفاش نديرو ليه. دونك الكيسيون الاول قال لك حدد ليا لا فيتيس ديالاش لاغرونجيان. دونك عطاك اكس ان ايكال لا واحد الكونط اكس ان sont des constantes ou bien coordonnées x1 exponentielle moins de alpha t. x2 égale à quoi? Égale à x2 moins x1 exponentielle alpha t plus x1 exponentielle moins de alpha t. شنو كتلاحظوا ان هذه هي هذه غنحتاجوها من بعد. و x3 يقال x3 غوند x3. دابا قال لك عطينا لا فيتاس شنو غنديرو ليها؟ هي الديريفي ديال هذا. دونك لو شون دي فيتاس لاغرانجيان في واحد يقال دي اكس ان على دي تي، في دو يقال دي اكس دو على دي تي، في 3 يقال دي اكس 3 على دي تي. بطبيعة الحال هادي كتساوي صفر. علاش؟ حيت نو بونط با لو طون. اسكو سي كلاغ. دي اكس ان هنا تيبان لي لو طون، يعني غندير في بارابور تي، يعني ماغاديش تعطينا زيرو، تعطينا شي المهم اوتر فورم، اوتر اكسبريسيون اكس ان. دونك هنا فاش غنديريفيو هادي شحال غتعطينا؟ ديريفي بارابور تي غتعطينا موان دو الفا اكسبونسيل موان دو الفا تي. مزيان. معليش نديطايو الديريفي حيت راه حاجه باينه. الاخرى غتعطينا هادي، غتبقى هادي نو ديبوند با دو تي، غتبقى كما هي اكس ان. دونك غنديريفيو هادي واش موان ولا بلوس؟ وي. دونك هنا غتعطينا شحال؟ غتعطينا الفا اكسبونسيل الفا تي، راه درنا الديريفي بارابور تي، بلوس هادي غتبقى نو ديبوند با دو طا، تبقى اكس ان. نديريفيو هادي اللي هي نيت هادي، يعني غتعطي موان دو الفا اكسبونسيل موان دو الفا تي. دونك غندي طايو لي كالكول شويه. دونك في ان يقال كوا يقال موان اكس ان نو دو الفا اكس ان اكسبونسيل موان دو الفا تي. في دو يقال كوا يقال اكس دو موان اكس ان الفا اكسبونسيل الفا تي موان دو الفا x1 exponentielle moins 2 alpha t. v3 égale 0. هذه هي دابا الشون دي فيتاس لاغرانجيان. هذه فيتاس لاغرانجيان. قال لك اون ديدوير كيسيون اون ديدوير لو شون اوليريان دي فيتاس. كيفاش غنديروا لهاد الشون اوليريان؟ فيما تشوف اوليريان يعني في هاد لي فيتاس، فهاد لي فيتاس هادو خاصك تدخل هاد لي كوردوني هادو.
هاد لي كوردوني الاولين دوك الصغار مزيان. يعني خاصك تبينهم لي في هاد لي فيتاس. دابا غادي نشوفو كيفاش غادي نبينهم. لاحظ معايا اكس ان شحال كتساوي اكس ان اكسبونسيال موان دو الفا تي ياك. واجي شوفو معايا هنايا في ان شحال كتساوي موان دو اكس ان الفا ان ارا لي شنو قلنا اكس ان شحال كتساوي هي هادي. لاحظ معايا هاد اكس ان هادي اكسبونسيال ماشي هي اكس ان. واش بانت لكم ولا ما بانتش لكم؟ يعني شنو موان غتبقى جوج غتبقى الفا غتبقى وهاد اكس ان اكسبونسيال موان دو الفا تي اللي غادي نعوضها باكس ان اكس ان. دونك هذا هو. واش بان لكم؟ كنظن باينه. سا مارش. قلنا في ان هي موان دو الفا اكس ان. واجي دابا لفي جوج في دو شحال قلنا اكس دو موان اكس ان الفا الا بغيت عاقل موان دو اكسبونسيال الفا تي موان دوز الفا اكس ان اكسبونسيال موان دوز الفا تي. هادي هي في دو. سا مارش بلاتي. اكس ان موان لا غونت اكس دو غونت اكس ان الفا الفا تي. هادي شحال قلنا هي موان دو الفا هادي بالضبط هي اكس ان. سا مارش. اجي دابا لهنا. دونك غنمشيو للسوميشن هنايا. دونك هنا هادي شناهي؟ نعاودو نكتبوها ازيرو. فين هي هادي اكس دو ايكالا كوا ايكالا اكس دو موان اكس ان اكسبونسيال الفا تي بلوس هادي شناهي؟ هي هادي اللي هي اكس ان. يعني غنديرو اكس ان بلاصة هادي غنديرو اكس ان سكوزي كلاغ اكس ان سكوزي كلاغ. دونك شنو غنديرو دابا؟ الا درتي اكس دو موان اكس ان شنو غتعطيك؟ غتعطيك كونت اكس دو موان اكس ان اكسبونسيال الفا تي. هنا عرفتي علاش تنديرو هادي؟ باش نعوضوها هنا. حنا لقينا هاد التيرم هاد. دابا هاد لي زيكس لي غونت اكس اكس اي ما خاصهمش يبانو لينا في لي فيتاس. يعني خاصنا نشوفوا شي طريقه باش نحيدوهم. دونك حنا لقينا هاد اكس دو موان اكس ان اكسبونسيال الفا تي كتساوي اكس دو موان اكس ان. دابا فين غنعوضوها؟ اجي دابا هنايا في الفيتاس هاد اكس دو موان اكس ان اكسبونسيال الفا تي هي هادي. اجي دابا اف في دو شحال كتساوي؟ الفا غادي تبقى ياك غتبقى فاش غنضربوها في اكس دو صغيره اكس دو موان اكس ان. ها هي. لاحظ معايا قارن هاد الجوج هادي هي هادي مع هادي ايكال ياك. يعني شنو اخر قلنا هنا موان الفا وهادي شحال قلنا هي اكس ان. صامرش. وها حنا لي فيتاس اوليريان ديالنا لقيناهم. بيان. كيسيون لاخر on dit droit l'écoulement est-il plan? Justifiez votre réponse. Oui, l'écoulement il est plan. L'écoulement il est plan.